الزول معكم قاسمي فؤاد. اليوم راه نحكي على لافير تاع باغاي. كيما على بالكم نهار لو 20 اوت صارت وقفه سلميه على الاعتبار تمثال الملكه لايا اللي تحرق في باغاي، وكانت فرصه انه يتم طرح مطالب قديمه متجدده متعلقه بمدينه باغاي خاصه وبولايه خنشله عامه. الوقفه تم اجهاضها بواسطه وقفه موازيه. كانت عندنا معلومات انه راح تكون سور بلاص قبل ما نروحوا، ما رحنا على كل حال. فهذا فيديو مانيش جاي ندير كونت روندو ولا نحكي واش صرا اكزاكتومون في باغاي، لانه ماهوش هذا هو اللي يهم. اللي نشوف باللي يهم هي ان بتيت كيستيون قاعد نحوس على الاجابه نتاعها، واللي هي شكون المستفيد من اجهاض وقفه 20 اوت في باغاي. قبل ما ندخل نحاول ريبوندي على هذه لا كيستيون باغي نوه بنقطه مهمه جدا، واللي هي التغطيه الاعلاميه. جريده الشروق على ما اظن في اليوم الموالي خرجت ان ارتيكل كتبوا ان سارتان سفيان بي اللي من المفروض انه يكون احد مراسليها في ولايه خنشله. هذا المقال لا يخرج عن نطاق ثلاثه عوامل اللي ديما تركز عليهم الصحافه الناطقه بالعربيه في منطقه بلاد شاوين وفي الولايه تاع خنشله بالضبط، واللي هي العنف، القبليه والخرافه. هذا المره في الارتيكل نلقاو العنف، نلقاو القبليه، نلقاو الخرافه في نفس المقال. المقال ببساطه كذبه كبيره، وقال باللي صارت مواجهات عنيفه وطاحوا فيها جرحى. المواجهات هذه كما يقول المقال بين نشطاء او اعضاء في حركات امازيغيه غريبه عن المنطقه، وهذه كذبه لانه الناس اللي جات كامل من الولايه ومن الولايات المجاوره، يعني الناس كل تعرف بعضها. وقال ثاني باللي طاحوا جرحى ودخلوا الدرك الوطني بقوه الى اخره من شيطنه النشطاء الحراك الامازيغي اللي حضروا الوقفه، ومن تشويه سمعه لسكان باغاي. اللي يقرا المقال من خارج الولايه كما العاده تبان له باللي سكان باغاي هذو همج اللي جاي عندهم يروحوا للسبيطار، وماهوش هذا هو اللي صرا. وتمجيد لفخامه السلطه. نحب نشير الى انه الجندارم بعد علينا 8 مترات صرا واش صرا واحد مخرج، رغم انه الاجهزه الامنيه عامده امن دائره الحامه قعدت معها اون بيرسون قبل الوقفه بيومين وحكيت لها على الوقفه، ولكن لا عاد لمن تنادي. عموما حقيقه الشيء اللي صرا هو انه صرا سوء تفاهم بين نشطاء الحراك الامازيغي اللي داروا الوقفه وبين بعض سكان باغاي، وكان فيه عمل منظم من قبل افراد في زي مدني. ما نقدرش نجزم منين جاو، مي كانت خدمتهم تتمحور حول التحريض، رغم انه الناس اقتربوا منا صح متشككين، لكنهم سقساو اسئله حاولنا نجاوبوهم، نعتنا لهم البيان، شافوا الشعارات، كان ناس اقتنعت وقفت معنا، كان اللي بقى متوجه سخيفه، كان اللي راح. مي عدد من العناصر احنا ما نعرفهمش كملوا في تحريض السكان علينا حتى لوين وصلنا للنقطه اللي طلعت فيها باش نقرا البيان وتم انهاء الوقفه بصفه شويه عنيفه. مي ما صارتش مشادات، ما صراش عنف، كانت مجرد مشاحنات بين نشطاء الحراك الامازيغي بعض منهم وبين بعض المواطنين. يعني الامر ماهوش كما وصفته جريده الشروق. ولي السؤال، شكون من مصلحته انه يفشل ويجهض وقفه 20 اوت في باغاي؟ النقطه اللي وصلنا عندها في الحراك وحبست الوقفه هي البيان اللي غير بديت نقرا فيه كان الناس بدات تعيط تقول ماناش مخربين، رغم انه البيان ما يتهمش سكان باغاي بالتخريب وجاء في مصلحتهم. وهذا الشيء اللي ادركوه بعض الشباب اللي كانوا في الوقفه واللي كانوا كونتر الحراك وكونتر الوقفه، وكونتاكتاوني فيما بعد اون بريفي وحكينا وقالوا باللي هذا هو الشيء اللي باغيينه اكزاكتومون في باغاي، هو الشيء اللي كاين في البيان. جاو فيه مطالب تنمويه، مطالب ثقافيه، مطالب اقتصاديه تتمحور حول الوضع الاقتصادي لمدينه باغاي الفقيره. طبعا مطالب كيما هذه في سياق تاع حراك امازيغي
ما تساعدش الاداره. وبالتالي نظن ان المستهدف من عمليه اجهاض الوقفه اصلا ماشي البيان بالضبط، ولكن اقتران هذين المتغيرين كما نقولوا، اقتران مطالب اجتماعيه، محاوله لتحسين الاوضاع بالحراك الامازيغي. قبلها بايام بدينا حراك سلمي معين بطريقه قانونيه هنا في مدينه قايس حول مساله رئيسيه ومسائل فرعيه. المساله الرئيسيه اللي هي سد ايمينويس، اللي كما يعرف الناس كل في لا ريجيون ان واحد من اقدم السدود في الجزائر، اليوم ولا عباره عن قلته تاعنا. احنا بدينا نتحركوا لاعاده تهيئه البراج هذا، اجبار الاداره على اعاده تهيئه هذا السد. هذا الحراك رغم انه كان مجرد بيان لاعلام الناس باللي بدينا الحراك وطلب معلومات ينسي دو سويت، دار ضجه كبيره خلاص. اجهزه الامن استنفرت كليه في قايس، تحقيقات وراء تحقيقات وراء تحقيقات، الناس قريب تهبل من البيان هذا، مع انه معروف شكون اللي داروا، موقع، وصلتهم نسخه موقعه. مي كيما اثارت المطالب الاقتصاديه، مطالب تحسين الاوضاع في بغاي، رعب الاداره، اثارت الرعب، المطالب من نفس النوع في قايس. وهذا لسبب رئيسي في رايي، اللي هو الخوف من انتقال عدوى إغزرنطاقة إلى بقية بلديات ثمور نشاوية. في إغزرنطاقة كما على بالكم كامل صرا حراك مدني سلمي شبابي واعي لمدة أكثر من عام، نشاطات وراء نشاطات سلمية بطريقة حضارية وبطريقة جد فعالة، بعد تعنت الإدارة وإصرارها على أنه دير موزين تاع السيمة، دير سيمونطري في نص منطقة فلاحية. دونك المطلب كان ايكولوجي بالدرجه الاولى، وفوراه شباب وفوراه ناس كبار وفوراه اطارات. من الاداره كملت تتعنت، كل ما تعنت الاداره في ولايه باتنا الشباب يطلعوا النيفو ويثبتوا السلميه لدرجه حتى لوين داروا مسيره فيها اكثر من 10,000 بنادم، لمبه واحده ما تكسرتش. وبالتالي اجبروا السلطات المركزيه في العاصمه انها تعيط للوالي وتلغي المشروع بامر فوقي، وحتموا لسلال انه يهبط اون بيرسون لباتنا ويلاقيهم ويشوف مطالبهم. شخصيا هذا هو رايي، انا نشوف باللي حراك شبابي فيه نوع من الوعي السياسي، نوع من النضج السياسي ثاني، مقترن بالامازيغيه في منطقه بلاد ايشاويين، مرفوض تماما من قبل الشيء اللي نسميه هنا المنظومه. هضرت ديجا على نوع من امازيغيه النظام. امازيغيه النظام كما راني نشوف فيها تقتصر على اللغه والثقافه والمظاهر الامازيغيه، بمعنى المطالب اللي تساعد امازيغيه النظام هي لو درابو امازيغ ولا لو درابو شاوي، لي بلاك تاع تيفينار، تسميه الاولاد بالاسامي الامازيغيه، وتعليم اللغه الامازيغيه، واقامه المحافل والاحتفاليات في النهار وهيف سوين والى اخره. الشيء اللي ما تقبلوش الاداره هو انه تخرج عن سياق امازيغيه النظام، يعني تكون بربريست امازيغيست او بيان شاويست، وتكون عندك مطالب اجتماعيه، مطالب لتحسين الوضعيه الاقتصاديه للمنطقه اللي معروف باللي مهمشه مصنع واحد ما فيهاش، وتقترن بوعي، نوع من الوعي السياسي او نضج نوعا ما سياسي، وتقترن بميكانيزمات وديناميكيه في الحركه، وسائل جديده للاداره ماهيش متعوده عليها، وتقترن بقدره على انك تغطي روحك كناشط اعلامي، وانك تستغني عن الاعلام المؤسساتي سوا ديزون انستيتيسيونيل، وتستعمل وسائل اعلاميه بديله وبنجاعه كما صرا في إغزرنطاقة اللي اجبرت وسائل الاعلام انها تميدياتيزيها. هذا الشيء كامل ما يساعدش الاداره. كي نقول الاداره ممكن اشخاص، ممكن مسؤولين، ممكن اداره مركزيه في الجزائر العاصمه، ممكن على مستوى جهوي، ممكن اجهزه امنيه، ما نقدرش نجزم شكون اللي يلعب في اللعبات هذه، وهي لعبه سخيفه على فكره.
لكن في نهايه الامر بناء على الشيء اللي قلته، شخصيا نشوف بانه اللي مستفيد يعني المستفيد الاول من انه يجهر الوقفه اللي صارت في بغاي هو الجهاز او السلطه اللي حفرت اسمه قنوات الراسينيسمون في قصر الكاهنه. قصر الكاهنه في بغاي واحد من اكبر المعالم الاثريه في شمال افريقيا، ولو كان يخرج من تحت الارض اللي مازال تحت التراب، لو كان يخرج ويتحول الى قطب سياحي، وهذا هو بالضبط اللي ركز عليه البيان الذي منعنا من انه نقراوه، راح تحسن الوضعيه الاقتصاديه لمدينه بغاي ولايه خنشله ومنطقه بلاد الشاوين كامله، راح تحسن الوضعيه الاجتماعيه، راح تحسن بزاف الوضع. هذا ناهيك عن الفائده الثقافيه والمكسب التاريخي اللي راح يعود على الجميع، سواء على الشعب على الدوله. الناس راح تولي واعيه اكثر بهويتها. كما قلت قبل، اقتران هذين المتغيرين، الوعي بالهويه والوعي بالحقوق، ما تبغيش الاداره. دونك في النهايه نقول انه الجهاز او الطرف اللي لعب باش يجهر الوقفه تاع بغاي، من مصلحته انه تبقى بغاي كما راهي، ومن مصلحته انه ولاد بغاي ما يطلبوش حقوقهم. هو الشيء اللي رحنا على فكره باش نديروه، بقطع النظر عن البروباغندا اللي داروها علينا والادعاءات اللي دارتها اطراف مغرضه باللي احنا كفره وانفصاليين ونحوسوا على الفتنه وجينا من بعيد. احنا جينا انا من قيس، بغاي هنا حدايا. الناس كل قريبه، الناس اللي جات كل قريبه، الناس كل اللي جات ولات الجهه ويعرفوا بغاي مليح وعندهم ناس اللي تما في بغاي. مي للاسف صار سوء تفاهم. انا نشوف انه عادي جدا، نتمنى ان نفوتوه. بالفعل بدات مجموعات من الشباب تحوس تفهم من ولاد بغاي، تحوس تفهم واش كان الهدف نتاعنا وعلاه جينا، وبالفعل وصلتهم الصوره الحقيقيه. إضافة إلى ذلك البيان اللي ما تقراش في بغاي قاعد يوصل هذه الأيامات للأطراف المسؤولة واللي موجه لها بلهجة جدية، يعني لا مهادنة فيها. ما احناش راح نسبوا الناس، مو ميم طون ما احناش نطلبوا فيكم، احنا رانا نطالبوا بحقوقنا، نقطة. في النهاية باغي نشكر الناس اللي شاركت في الوقفة من الطرفين، ونشكر سيرتو الناس الواعيه اللي من بعد فاقت مع روحها وفهمت اللعبه. وباغي نشكر الانسان او نقول الجهه اللي لعبت باش تفسد الوقفه نتاع بغاي، ونوجه لها رساله صغيره انه ماناش حابسين.